السلام عليكم يا احلى واغلى متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وما يخصكم حتى خير. نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم الملوي بطريقة زوينة، كيجي غزال هذا الملوي بالكفته، كيجي اكثر من رائع. كنتمنى تجربوه ويعجبكم ان شاء الله. الى عجبكم ما تنساوش تبارطاجيو مع الاهل والاحباب لكي تعم الفائدة. كيف كتشوفوا البنات، عندي خيزو محكوك، قرعه محكوكه، الفلافل مقطعين بالالوان، الزيتون مقطع، الكفتة، قزبر ومعدنوس، المعدنوس كثير البنات. كيف كتشوفوا بعد ما صوتيتهم درت لهم الملحة والزيت العود وصوتيتهم مزيان حتى هبطوا شوية، زدت عليهم الزيتون وزدت عليهم الحار، هريسه، يعني الهريسه حسب نتوما على الاختيار ديالكم. كنزيد الكفيته ديالي غنفتتها حتى هي نفتتها مزيان. بالنسبة للكفته درت انايا هنايا 15 ديال الكفتة، غير هكا، المهم غير القياس وصافي. صافي غادي نخلط كلشي مزيان ونسوطيهم حتى يطيبوا مزيان، الفلافل مع خيزو مع سميتو مع قريعه. صافي غادي نخليهم يبردوا، بعد ما طابوا ليا غنحطهم يبردوا وندوز نوجد العجينة. بالنسبة للعجينه انا درت هنايا كيلو ديال الفورص وزلافه ونص ديال الفينو وسميتو ومليحه والماء بارد. انا كنجمع غير الماء بارد البنات، ما كنديرش الماء سخون. صافي كنجمعهم وكندلكها مزيان، ماشي مزيان كندلكها صافي غير شوية، كندلكها شوية صافي البنات، وكنديرها في ميكا. انا غنوريكم الطريقة اللي كندير ليها، صراحة كتجي زوينة. وكنخلي العجينة قاصحة البنات باش يجيكم السمن زوين، خلي العجينة قاصحة. ها انتم البنات صافي غادي نجمعها مزيان. وكنديرها في ميكا ونخليها ترتاح مزيان، ترتاح على باش كندوز نقطعها. صافي البنات ها نتوما ملي كديرها في الميكا شوفوا كيفاش كتجي العجينة كترخى. انا هنا عندي هاد التفصيل ولكن ما كفايش، عندي غير في ال potager. صافي نقطعها كويرات صغار، ماشي صغار كبار، قطعتهم كويرات كبار قطعتها. ها نتوما يا البنات صافي غنقطعهم كاملين، نقطعهم وغنوريكم الطريقة اللي كندير لهم باش كيجوني زوينين البنات، كيجيو فنين. صافي غادي دابا نخليهم يرتاحوا شوية عاوتاني وعاد نبدا ندير فيهم. صافي البنات هنايا كيف كتشوفوا انا كندير ثلاثة، وحده فوق وحده. ها انتم نوريكم الطريقة اللي كندير، كيجيو زوينين هكا. كندير الزبدة، كندير الفينو، كندير الزبدة عاوتاني والفينو. صافي كنخليهم فوق نرتاحوا، تندوز كلشي ندوزو عاد باش غندير نبدا نقطع فيهم الزبدة والفينو. هاد الطريقة اللي كندير انايا كيجيوني زوينين، وكيجيو المليويات ما كيجيوش، كيجيو مورقين وكيجيو زوين ملي كيطيبوا. ها انتم البنات الزبدة الفينو، الزبدة الفينو صافي كنطلقهم. ها انتم هاد الطريقة راه كتجي زوينة. الزبدة انا ذوبتها صافي، هادوك خليهم عندي نديرهم رغيفات ونديرهم مليويات خاويين. المهم انا عيني على الحال، الا بقات لي الا بقات لي الحشوه غنديرهم حتى هما. صافي غادي نطلقهم مزيان، نطلقهم. هذيك الزبدة جمدات كيف كتشوفوا، كيبان لك المسمن محبب. راه ها الزبدة بلي غادي يطيبوا راه غتطلق الزبدة. صافي دابا غادي ندير الحشوه وندير فرماج احمر. ها نتوما نعمرهم نوريكم الطريقة كيجي زوينين صراحة. ندير فرماج احمر صافي غادي نقطعهم بالجراء، بالقطاعه ديال البيتزا ولا بموس، نتوما اللي بغيتو. صافي كنبدا نرولي. صافي ها نتوما روليتهم، كنحاول نجبد شي شوية ديك العجينة باش كتزيد تورق مزيان. ها نتوما كنبدا نروليها على شكل مليويه باش كتولي ليا مليويه. ها نتوما شفتوا هما كيف كيجيو زوينين صراحة من داكشي. صافي غنتبع الطريقة هكا حتى نكمل كلشي ان شاء الله يا ربي. وهانتوما معانا. صراحة هاد المليويه جاو كيحمقوا، جاو السيدة اللي عطيتهم ليها اللي كان طالباهم ليا عجبوها. صافي هنا بعد ما طلقت كلشي طلقته، انا كنطيب فيهم. انا عندي المقله كبيرة شوية كندير 4. صافي البنات هانتوما انا كملتهم. ها الملوي ها هو جا زوين، هذا الخاوي جا مورق، دوك الرغيفات حتى هما جاو زوينين. هذا المسمن عامر، ما كنطيبوش البنات مزيانه، كنخليه خضر غير كنديرو شوية صافي وكنحيدو. هذا الفقاس طلبت ليا حتى الفقاس، طلبت ليا الملوي والفقاس. تاكلوا بالصحة والراحة ان شاء الله. صافي غادي نجمع علينا الفقاس في هذا السطيل، غنستفو ليها كله في هذا السطيل. وصافي نجمع عليها الملاوي ديالها حتى هما نجمعهم ليها. كيكون هذا هو الفيديو ديالنا. الا وصلتوا حتى لهنايا وكنتم مازال ما درتوش like، ما تنساوش بواحد like الفيديو فضلا وليس امرا منكم. الله يرحم لكم الوالدين، كل واحد اللي دار شي حاجة الله يرحم ليه الوالدين. ما تنساوش من هذا التعليق للفيديو، عبروا فيه كما لكم الحرية، يعني عبروا فيه داكشي اللي بان لكم في الفيديو قولوه ليا. صافي البنات غادي نستف لها الفقيقصات ديالها. صراحة الفقاس جا زوين، جا بنين، كيجي بنين من داكشي وما كنحليش البنات بزاف. البنات كلهم الناس يعني شكروني، الناس كلشي عجبهم، قالوا لي ما كديرش السكر بزاف، يعني عجبهم الحال هكا. انا ما كنقص شوية السكر. صافي غادي نستفو ليها كله ونجمع عليها الملاوي ديالها. تاكلوا بالصحة والراحة. الا كنتو كيف قلت لكم، الا كنتو مازال في الفيديو ما تنساوش واحد like، ما تنساوش ال partage مع الاهل والاحباب. بالنسبة للفقاصه البنات اللي بغاها كاين في القناة عندي طريقه زوينة، راه في القناة اللي بغاة غادي يلقاه ان شاء الله. كنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي، في امان الله وحفظه. ها انتم شوفوا كيفاش جا تبارك الله، جا زوين جا. صافي غادي نجمع على المليويات ديالها حتى همايا. صافي هادو مليويات خاويين، درت ليها 4 مليويات خاويين و4 رغيفات. صراحة هاد الرغيفات والمليويات كاع ما قالتهم ليا، غير انا بغيت نزيدهم ليه وصافي. السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، في امان الله.